ذولا ما مو حالفين نضل سوا؟ قريتها قبل شوية. لا حسين بغداد وحنيت مثل ما عذبوا سنين. بدون ما يدري. شوق حلمي كبر عايش ويا الصور حبل منتظر ويسولف. طبعا جاي يسالون هواي ريالي، راح تعرفون ريالي. راح اقول لكم كلمة واحدة، لو برشلوني راح اقول لكم كلمة واحدة وانتم تعرفون. 6 6. تيصير شنو انت، برشلونة ريال؟ عفي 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 عفي. هسه 3 كتالوني. بس اخوي ريالي يزعل هسه وما قايل له. جماعة الريال لا تزعلون من يمي. والحسين ذاك يزعل صدق اذا اقول لك قايل لي ابد لا تقول انت من برشلونة. انا شلون الدواعش عنده؟ مو قلت لكم 6 يعني برشلونة. الدنيا فيها والله. علي. وعليكم السلام ورحمة الله، حياكم الله. الله يحفظكم ان شاء الله. مصطفى الربيع وين؟ عندكم اي شيء؟ يصير ممكن غير حساب الانستا مالتي انا اقطع. والله للصبح يا اخي خاطر. وصراحة بسبب الانشغال وبسبب اخوي باكر اجيك، باكر اجيك والله باكر اجيك. انا بالنسبة لي والقران علي زوره طالع عنده شغل. والحسين بالنسبة لي. اسمعكم. مخالفين نضل سوا، شوف الطليق كنك هو انت منك ينشبه حتى انا منك عشقتك الناس الغرب مو حق عيش، عشقتك الناس الغرب مو حق عيش. ذكرني بايامك رديت فاضل سنابي من كنت اناديك وجنيت من الهوى تغار، سولف لي بسامر عليك صدق يا عشقي الصغار. جبت لكم واحد يجنن يجنن كلكم. القصايد كلهم العادة. شكل قصيدة قوية هو كاتبها. هو يعني برشلونة. تعال استاذ سوي له مجال. الله. هلا، شلونكم؟ ما يحتاج اقول اسمه، ما يحتاج. تعال فاضل، بعد جمهور على فاضل الدنيا اشتغلت. هاي الناصرية. هاي الناصرية. هذاك بغداد. عجل برو. تعال فاضل. اي والله عندي. ليش ماكو؟ صار لك وين متعطل؟ والله تعطيلي كله منه، كل شيء جاهز. التسجيل شوف الربط جسام الكعبي. زين سؤال مالتي كتبتها؟ ها؟ قصيدتي كتبتها؟ عليك الجمهور. انا أستاذ فاضل منور. شنو عود هذا هيك قبل هيك من الهلا. بوجهي. كذب. هذا ما يشفع لك اي شيء بعد. السلام عليكم. فاضل سمعهم شيء. سمعهم كرار ساعدي. كرار سمعوها. شلون حبيبي؟ اريد الدارمي. دارمي؟ اي. لا ما جديد. هو جديد خلبوقه منه بعد ما ناصر خلبوقه هو يروح ترى ما يضل. لا لا خليه. يلا خليه. خلينا نتراجع للخريف. تنزل بالخريف هاي. بالخريف؟ بالخريف. انا احبك اكثر من الخريف. كذب. والله. والخريف لا وكذا. فاضل يلا. ها يلا 35. لا. فاضل حبيبي سمع للشعر. زوجتك جايت وراك؟ زوجتي جايت وراك. كذب. جمال. نابي. ها؟ مولا تيسير بس دقيقة. فاضل سمعنا شيء حبيبي. الضوء والليل وعيون انتظارك. النهر والليل. النهر والليل. هاي صراحة حافظها مو؟ يلا فاضل. فوت سالم. سد الباب. سد الباب. سديت. طف الضوء. هذا راح تنام لو راح تقرا. شو سد الباب طف الضوء. ايش بدري عليك والله احمر. ما اقدر الكاميرا شو. مرتاح. ايه. اللهم صل على محمد. الايمان كبرز الايمان كله الكبر كله. من البشر بس من الدين. ومأذين ومأذين. يلا نسمع من فاضل. يعني فاضل حسن واقطع يقولون. مرتاح. بارد قلب. مرتاح ما مأذي بشر. بارد قلب مثل النهر. نبغى الحمد. شايل قلب. ما احب. غيم ومشاعر في مطر. مرتاح صرت لما راح اثنين هاي من وحده. شوف الشاري ومالك بعد خالص. الشاري هذا والشاري هذا الشاري ومالك. اي فاضل. ضاع شموع هذه شموع. عارف شو فاضل حسن. ها؟ لا كبران. كبران شعرا عمره جاي يصغر الشعر. ايش قد؟ ايش قد يحب روحه؟ ها؟ يحب روحه. لا بالعكس. والله زغران. اقل شاعر يحب روحه بالنسبه لباقي الشعراء. طبعا فاضل والله. من جيت اصدر الطريق. ايه. واحد قال لي قلبك ابيض من هذا التيشيرت. وصدق. لا قلبك ابيض. الولد بوش. فاضل إيه. سولف لنا موقف شيء. ما يردون شيء مثلا؟ كبران شعرا. ها؟ بس شعرا. شعرا طارت علي بعد خالكم. ما ادري انا شنو يعني اخذت ارض زراعيه. ايه. جمعه قالوا 100 زراعيه زراعيه ولا 100 متر صبيه كم نخله؟ ما ادري. ها؟ ما ادري. 11 نخله. العراق مثل ما تعرفون يسمونه؟ اذا ما تاخذ هواي. ها؟ تاخذ هواي. هسه كل شيء تعرف يعني؟ بس اذا ذاك الجسد لا ما تكفي الاربعه. هسه شنو نزل؟ لا اليوم سمعت لك والله. سمعت قصيده بالسياره بكيت عليها والله وداعت عيوني اللي هي مال هز قاع النجف. مو انا تعرف بهذا الحزن السومري حاولت انقله تضحك علي مع الحزن مالنا قاع النجف. انت طبعا باقي لك سنوات. تو من الناصريه. لا لا مستحيل. من الناصريه. انت من ملعب الشعب ولا ايش بيك؟ على الربيعي على مدري شلون. لان غلط هناك يعني. ليش؟ غلط لان الناس طيبه هناك. وانا عبالي مدعبيه صار ساعه. طلعت مو. طبعا البارحه عارف اثنين اصدقاء انا يشوفون هسه يعني واحده تدر من يومهم ويقول لهم كل شيء كان صدق. زين؟ من صدق يعني. اخذنا حسين الخليباء ورابانه وعزمنا على عشاء كلفه 100. حسين ضاج. طلع ثاني يوم قال والله لو صار بالمسدسات باكر. فاضل حبيبي، شو وقت تكمل؟ انا منتظرك. والله القصيدة صار. اول شيء انا كنت ناسيها هنا اليوم خابر محمد، قلت له القصيدة هيك المرة تدري ما مسوي. اي هو هذا الجو اسعد منكم. قلت له وين القصيدة؟ اثنين قلت له ثلاثه. قصيدة. بس اذا دواي. بس اياها شربت. ما اقدر احكي. طبعا لا. القصيدة دواي عندك قصائد جميلة يعني. كذا. طبعا. لا، دواي عندك واغد سم القصايد واغد زين. شو اسم القصايد؟ سم القصايد واغد. فشنو اليوم خابرت محمد صادق، قلت له بدور قصيدة هناك بالغرفة مال فرق ها طبعا احنا جايين نسال تعليقات ما رد على العالم. شنو السؤال؟ دوم الضحك يا رب. كلمني. منورين منورين. شنو؟ ترى انا شو على راسي تعليقاتكم كلها، بس والله ما جاي انتبه لان يعني كثرة يريدون التعليقات. احمد البهادلي؟ اي. معقولة انا طبعا ما تراهم لان شعر راد مو يصعبك مع البشر، لو البشر واحد. زين احمد، زين سؤال ثاني، احمد البهادلي هم اقرع؟ ترى احمد البهادلي إيه. اخونا صاحبنا. يسالون عليه منو؟ يسالون الجو، يسال الجو. اخونا وصاحبنا وانسان عزيز كلش وغالي علينا. زين هو شوي اكو عدم اقتناع عنده. صح. بيك يعني ذيك مرة من قال لك كذا. ايه. ايش موجود؟ شفت موجود ثاني يوم من حكي عليك انت هم شفت موجود. ولا تحاول انت تخفي. اربحه. فاضل شو تكمل قصيدة؟ ها؟ شو تكمل قصيدة؟ مو انا اشوف اكو سالفة بيك سلمان انت يعني صدق. يعني قدام جمهورك واخواننا الاعزاء ما اريد افقدها، اطول القصيدة على شنو نبقى انت اخوي كل ساعة. يعني الملخص من الكلام يقول انت ما تذكرني بس بوقت القصيدة، فانا حط القصيدة حتى يبقى هذا الحب طبعا انا ما جاي اسال عليه، انا من القصيدة وهسه بعد ما عندي شيء وياك. فاضل حسن يدري بي ايش قد احب، انا ما يحتاج. لا وانت هذا الحب اللي داخلك كله انا يعني جبته لك لانه طبعا صح. شايل الجمهور. هذا شايل الجمهور. قصيدة. شاب شاي everybody كله. شاب يلا بلا. يعني نزلون كودات. اي طبعا قصده على مصلحة فاضل عالم هسه عباله صدق انا على مصلحة. لا بالعكس. انت عبرت مرحلة المصلحة. وين وصلت؟ صرت انسان مادي. لا فاضل احكي صدق يلا عن بالهم صدق. لا صدق عبالهم صدق؟ لا سالفة لهم بعلاقة. لا لا كذب عليهم. لا سالفة لهم لا بعلاقة. كذب عليهم. لا انت داعي. اصلا دائما يعني ايه. حتى راتب ما تاخذ. يعني انت ايه. راتب ما تاخذ. ايه. تقول ما اخذ مني بالطريق الولد هناك كروه وكذا سيارة. تقول معروف. فاضل سلمان شرف تصير لك سؤال. جواب. اكو يوم واحد من التاكسيات قال لك واصل الناصريه؟ ايش قال لك واصل؟ ها؟ واحد قال لك واصل مو؟ لا انا جي ماشي. الكبير حبيبي. طبعا حسين دائما خلف الكواليس بس هو الكل بالكل والله. طبعا حسين تزوج خاف ما تدرون. ما راضي؟ ها؟ كنا حضرنا بزواجه. اي والله سوينا له حنا والله جن حنا عليه. الله يحفظكم شباب، الله يخليكم، وسلام فاضل لكم. الله يسلمكم ويحفظكم يا اخوي. طبعا فاضل انسان يجنن والله. فاضل يقولون انت ما جاي تتفاعل بالانستا وما جاي تنزل. طبعا فاضل الشعر ماخذ كل وقته والله. يعني هو حتى من يجي القناة ما نشوف. عنده غرفة فوق. يزعل سناب. مو يزعل سناب. يلا بصير خاطر. هاي ببيتي ذاك اليوم. سناب ايش بيه؟ بهاي الناس الطيبة اللي موجودة هنا موجودة هنا. إيه. لا مباشر. سناب لو ليش تقول سناب هذا؟ امزحها من اللي ليش عندك بيبيتي وقف. قاعد شو منك؟ يعني ام ابوي. عن جدتك؟ اي. يقول جدتي. جدتي. فاضل انت كبير تقول جدتي. على الاقل منطقة. طبعا فجاي اصور وياها قلت لها جدتي طبعا. جدتك يعني هي نفس بيبيتك؟ لا. عندك اثنين. لا عندي اثنين، جده وبيبي. مو البيبي لازم تلبس بيضة ترى، شو اسمه هاي الشيله يعني. اي المهم فاضل، فقلت له شنو رايك؟ مو اسمع انت شوف ايش لابسه هي المرة. فقلت له لا جديد ولا فالمهم قلت شعرها؟ قلت لا اسمع اسمع اسمع. لا والله مو هي شو مو مخليه حنة بس شعر احمر. ايه. تخبل جدتك. الله يحفظك. برلندي وكذا. ايه فالمهم قلت له جدتي بيبي شنو رايك بالاسنان؟ كله واقع عبالك الاسنان. الاسنان الاسنان. ايه. الله يحفظكم الله يخليكم، تحيات فاضل ما لكم. سمع حبوبه صح، حبوبه حبوبه بنات يعني ما يصير واحد يقول حبوبه، احنا زلمة وخفف شوارب. تقول زلمة وخفف. شوارب. ما عنده شوارب وشوارب ومخلفه قال. طبعا ما اريد نحب نطيل عليكم، تحياتنا لكم. ما شنو؟ إيه احلى طبعا احلى. على زور وين صديق؟ على زوره ما ادري. ها؟ ما ادري في علاوي اليوم ما شفته. علاوي عزيز يعني جميل. طبعا تستاهلون. اي صح ملا ثاني وفاضل جبته وياي هم سوى به. الشرد مزوره هذا عندنا سلام نجم. سلام نجم هم يسلمون عليه. زين حسين الطليباوي، حسين الطليباوي شنو ملاحظاتكم بعد على الزواج؟ شغله؟ بعد الزواج ملاحظاتكم على شغله. هسه يسمعكم هو يسمعكم. حسين شنو انت بعد الزواج يعني؟ انا ذاك الولد الزين. سلام. طب جيب. طبعا انا متزوج وعندي بنيه اسمها ريتاج. وهي بس هاي وحده وهذا فاضل. خليني اعطيك اقول لك اسمع الله من الزوج تغير. نحو الاحسن، نحو الاحسن، نحو الاحسن. ابو علاوي يعني شوية استقر. اي ها؟ يعني شو قصدي؟ يعني قبل كان وضعه مختلف، يعني بسرعة قبل كان يدوس على ال keyboard حيل قوي. ورا شو اسمه من اجى ال keyboard مغيرة؟ قال لا شو قلت له دوس على كيف؟ قلت له ما ليش دوس حيل؟ قال لا مو ذاك ال keyboard. قاعد بعد شكل لك يا اخي، بس هي الحالة العصبية كانت. اي ابو علاوي صدق. تعصب عليك؟ لا مو علي.